أسقط ميلان المترنح منذ بداية الموسم، جاره وغريمه إنتر حامل اللقب للمرة الأولى بهدفين مقابل هدف الأحد في ديربي ميلانو ضمن المرحلة الخامسة من الدوري الإيطالي لكرة القدم. وسجل الأمريكي كريستيان بوليسيتش في الدقيقة العاشرة، وماتيو غابيان في الدقيقة التاسعة والثمانين هدف ميلان، وفيديريكو دي ماركو في الدقيقة الثامنة والعشرين هدف إنتر. وتعرض إنتر لخسارته الأولى ضمن مختلف المسابقات بعد عودته منتعشا من مانشستر بتعادل سلبي مع مضيفه سيتي حامل لقب الدوري الإنجليزي 4 مرات متتالية قياسية في افتتاح مباريات دوري أبطال أوروبا. وتراجع إنتر الذي تلقى خسارته الأولى أمام ميلان بعد 6 انتصارات إلى المركز السادس ب25 نقطة بفارق 3 نقاط عن تورينو المتصدر. في المقابل استعاد ميلان عافيته وحقق انتصاره الثاني بعدما كان بدأ بتعادلين وخسارة إلى جانب فوز واحد، وسقط أيضا على أرضه أمام ليفربول الإنجليزي في دوري الأبطال. ورفع روسونيري رصيده إلى 8 نقاط في المركز السابع بفارق الأهداف عن جاره.